Salut tout le monde. Alors, faire la vidéo, je vous les transitions. Donc, il faut savoir que les transitions, il y a la façon qui fait jouer les diapositives ديالي يتعرضوا. soit كنخليهم يتعرضوا بطريقة عادية كدوز une diapositive, la deuxième, la troisième, ainsi de suite على حسب le nombre ديال les diapositives اللي أنا صوبت في la présentation. Sinon, كنزيد أنا des effets على هذوك les transitions. وغنشوفوا maintenant les modèles اللي عندنا. Alors, donc, باش نخدموا بلي transitions, tout simplement كنمشي لمني transition. Par la suite كنجي لهنا لهاد لا بارتي وكنفتح هنايا هاد l'option. كنلقى pas mal ديال les propositions عندي discret, après عندي captivant et après عندي contenu dynamique. غنشوفوا chaque partie وشنو هما les éléments اللي فيها. Donc انا غادي نختار parmi هاد les في la partie الاولى ديال discret. Donc هنا à chaque fois كنختار وكيبان ليا le type ديال la transition اللي اختاريت. Ça veut dire هنا مي غادي تعرض ليا لا بروميير ديابوزيتيف. هذه هي الطريقه كيفاش غادي تبان. سوا غادي تبان افيك هاد لا فور هاد لا ترانزيسيون فورم او بيان فراكسيوني. Ça veut dire كتبدا ليماج من الوسط و ابري كتفتح على لو ريست. سينو عندنا هنا بالايي, سينو بوسي. دونك على حسب لا ترانزيسيون اللي اختارت. دونك هنا هادو هما لي موديل proposé عندنا في la partie discret. Après عندنا captivant. Donc غادي نشوفوا quelques types. Par exemple عندنا هذه, عندنا vent, rideau, drapeau, prestige, fracture, écrasement, découlement. Donc bien sûr كنكليكي على لا ديابوزيتيف اللي بغيت وكنختار ليها parmi هاد لي ترانزيسيون الموديل اللي بغيت. دونك كنمشي نكليكي على لا دوزيام دو لا ميم فاسون. سوا كنخدم بالكاتيجوري الاولى ديسكري ولا كنخدم بالكاتيجوري الثانيه. حنا غنشوف باغ لا سويت اكو سير الكاتيجوري الثالثه. دونك هنايا عندنا با مال avion. نمشي لا troisième. Il faut savoir que les transitions كتابليكا على لا ديابوزيتيف. Ça veut dire هنا لا اختاريت لا كنت مكليكيه على لا بروميير ديابوزيتيف واختاريت التيب ديال لا ترانزيسيون, راه اوتوماتيكمون لا دوزيام ما كيكونش فيها ترانزيسيون, خصني انا ناجوتيها. سينو الا اختاريت وحده وبغيت هذيك لا ترانزيسيون تابليكا على لو ريست, تو سامبلومون كنجي لهنايا ابليكي بارتو. دونك هنا اختاريت باغ اكزومبل دغا, غندير ابليكي بارتو. غنمشي باغ اكزومبل لا 4 ديابوزيتيف وغندير ابيرسو كتسمح لي انني نشوف الريزولتا ديال المانيبيولاسيون اللي درت. دونك كنديرو ابيرسو. فوالا دونك نمشيو لا troisième ابيرسو. سينو غنبدل ندير ريدو ابليكي بارتو. Donc normalement il a مشيت la 5e diapositive درت aperçu خصها تعطيني la transition rideau. Voilà. Alors je fais quelques exemples à la catégorie discret. Encore je fais des exemples à la captivant catégorie ثانية. Donc la catégorie الثالثة كيكون عندنا la transition كتابليكا لينا على le contenu ماشي على la diapositive mais على المحتوى ديال. ça veut dire كندير texte ولا image. هذاك l'image ولا هذاك le texte اللي عندي à l'intérieur ديال la diapositive هو اللي كياخد الشكل اللي غادي نختار ليه parmi هاد les exemples ou bien les transitions proposées. Par exemple il a درت grande roue. Donc le contenu اللي خدا ليا هذاك لا فورم ماشي لا ديابوزيتيف بقات ستابل, الكونتوني ديالها اللي تحرك. دونك غادي نختار parmi نشوفوا un autre exemple, faire pivoter. Voilà, donc le texte اللي عندي à l'intérieur ديال الديابوزيتيف هو اللي خدا la forme ديال la diapositive ديال la transition ديالي. Convoyeur, voilà. Donc voilà. Alors, هذا هو la différence ما بين le contenu dynamique و ما بين le reste ديال les autres les catégories الاخرين. bien sûr هنا عندنا واحد لوبسيون سميتها اوبسيون ديفي. شكل هاد اوبسيون ديفي كتبدل لينا على حسب لو موديل اللي اختارينا. باغ اكزومبل الا درت
انا غندير avion par exemple. Avion هنا كيولي vers le droit ou vers la droite ou bien vers la gauche. Par exemple damier. De la même façon كنمشي لدamier à partir de la gauche ou là à partir du haut. Voilà, هنا horloge. ديما كيعطيني دي بروبوزيسيون ولا دي اوبسيون على حسب الموديل اللي اختاريت. Par la suite نمشيو لهاد لي زيليمون اللي عندنا هنايا. دونك عندنا premièrement عندنا son. Donc son حنا lors de passage من diapositive une autre diapositive ممكن نرافقوا معاه واحد الصوت. هنا عطينا par défaut des propositions. عندنا acclamation, appareil photo, aspiration, bombe, brise, ainsi de suite. Donc هنا ملي كتبدل ليا من diapositive une autre diapositive كيرافقها صوت. Bien sûr الا ما كنتش محتاجه ندير صوت كنخليها aucun son. إلا كنت بغيت ندير دي صون ممكن نختار وحده باغ اكزومبل اباري فوتو. انا غندير ابيرسو باش نشوف لو ريزولطا. فوالا دونك نمشي لا دوزيام. مي بيان سور هادشي ابليكي سولمون على لا ديابوزيتيف اللي انا نسيليكسيونيها. الا بغيت لو ريست كامل يتابليك عليه لا ميم شوز كندير ابليكي بارتو كوم سا. الا جيت لا سينكيام ودرت لابيرسو نورمالمون غادي يخص يكون فيها اورلوج و لو سون غنلقى اباري فوتو. دونك ها هي دونك انا سيليكسيوني ها هي موديل اورلوج اللي سيليكسيوني وهنايا لو سون ديجا ها هو اباري فوتو ولا درت لها بيرسيو يبان ليا. فوالا هنا ابري عندنا لا دوري. لا دوري هي المده اللي كتاخذ ليا هذيك لانيماسيون بيان لي في وهو كيبان عندي. باغ اكزومبل هنايا درت اندولاسيون وهنا غندير 4 secondes وغندير لابيرسو. نورمالمون خصو ياخذ لو طون. كل ما زدت لا دوري هنا كل ما هذيك لانيماسيون خدات بلوس دو طون باش تكمل ودوز ليا لا ديابوزيتيف سويفونت. باغ اكزومبل سي جو في افيون. افيون غادي ندير ليها 10 secondes. غادي ندير لابيرسو دونك غادي تاخد 10 ثواني باش يدوز هذيك لانيماسيون كامله. Voilà. Bien sûr, il a besoin d'appliquer sur le reste de la même façon. Toujours qu'on خدم بهذا le bouton appliquer partout. Donc أنا هادشي درتو في la première diapositive. إلا مشيت لا 5e وجيت هنا غنلقى 10 secondes وغنلقى appareil photo وغنلقى الموديل اللي اخترت اللي هو avion. Par la suite بقات لينا هاد la partie اللي هنايا. Donc passer à la diapositive suivante. كاين دو فاسون. دونك ملي كيكون انا كنعرض في لا بريزونطاسيون ديالي سوا كندوز مانيوالمون من ديابوزيتيف سا فو كنكليكي ولا كنمشي بلي توش ديال الكلافيي ولا كندير ابري كيلكو سكوند ولا كيلكو مينوت. دونك هنا سا ديبون لا فاسون اللي بغيت انا نعتمدها باش نقرا لا ديابوزيتيف ولا نخلي لا ديابوزيتيف ديالي تخدم. دونك سي جو في مانيوال ودرت لابيرسو فوالا دونك غادي تبقى واقفه ليا في لا بروميير ديابوزيتيف ما غدوز لا ديابوزيتيف الثانيه حتى نكليكي انا. دونك كنجي هنا كنكليكي عاد كدوز عندي لا دوزيام. هذه هي كاسكو سا فو دير مانيوال سا فو دير انتقال من ديابوزيتيف لديابوزيتيف نيسيسيت انني انا نجيري. سا فو دير خصني نكليكي بالكلافيي ولا نكليكي في لا سوري. فوالا Sinon, il a بغيت la diapositive 12 automatiquement donc كنديكوشي manuel وكنخليها après وهنا كنحدد ليها combien de secondes غادي après combien de secondes ولا après combien de minutes غادي تدوز ليا هذيك la présentation. Donc supposons هنا غندير après 3 secondes. Voilà, غندير appliquer partout وغندير l'aperçu. Alors normalement خصها تاخد 3 secondes et après دوز ليا la deuxième. Donc بلا ما نكليكي انا في الكلافيي بلا ما نتوشي حتى بوطون. فوالا كتبقى غادي على لا ميثود حتى كتسالي ليا لا dernière diapositive. Après chaque 3 secondes كيدوز ليا la diapositive suivante
pour quitter la fenêtre كنديروا إشارة. Comme ça, on va la présentation ديالي on va modifier les éléments libres. Donc هذا هو الفرق ما بين manuel et après automatique. Normalement automatique هذه manuel. Donc عندنا quelques options هنايا. Donc أنا au fur et à mesure كنخدم la présentation ديالي وكنشوف l'aperçu. Donc عندنا plusieurs méthodes باش نشوفوا le résultat final. soit كنكليكي هنايا في هاد l'option اللي عندي هنايا commencer depuis le début. soit كنكليكي في الكلافيي F5 la touche F5. soit en parallèle عندي هنايا واحد البوطون aperçu. et sinon عندنا هنا en bas عندي واحد البوطون ديال diaporama دونك كنكليكي عليه كيعطيني l'aperçu ديال le résultat ديال la présentation ديالي ولا diapositive ديالي avec les manipulations اللي bien sûr ajoutées عليها. Voilà.